بعتبرها من أطيب وأنجح وصفات ستيك يلي بعملها مع صوص البصل المكرمل، ولا أشهى من هيك. اختاروا ستيك يلي انتو بتفضلوه، المهم انه نوعيته تكون كتير جيدة. أنا هالمرة عم بستعمل كيلو وشوي من ال rib eye، مننشفهم، منملحهم، منبهرهم بالفلفل الأسود بمقلاية حامية فيها شوي زيت نباتي، كعبة سميك، مننزلهم، بنرجع بعد دقيقتين بنقلبهم وبنضيف عليهم قطع الزبدة، حصوص الثوم، إكليل الجبل، بنصير نسقيهم مثل ما مبين بالفيديو. هيدي خطوة ضرورية. من بعدها بنشيلهم على جنب وبنعمل القسم الثاني. بنرجع بنفس المقلاية بننزل بصلتين أو ثلاثة مقطعين جوانح، ملعقة كبيرة من السكر الأسمر أو الأبيض، بنضل نقلب فيهم لنحصل على هيدا اللون الذهبي الحلو. بننزل ملعقتين كبار من الطحين، مكعب مرق اللحم بيعطيها نكهة طيبة، ملعقة كبيرة من Dijon mustard أو الخردل المتوفر عندكم، ملعقتين كبار soya sauce، نص لتر من كريمة الطبخ، ومنرخي بالمي أو بالحليب على قد ما بنحتاج، بنعدل الملح، بنرجع بنرد عليهم قطع اللحم، نتركهم يتسبكوا شوي مع بعض، وهيك بيكونوا صاروا جاهزين عنا. فيكم تقدموهم مع الباستا مثل ما أنا عملت، أو مع البطاطا purée، أو الخضرة ال sautée، أو حتى الرز الأبيض. المهم إنه الوصفة كتير كتير طيبة، ما تنسوا تعملوا لها save لحتى تجربوها وتبعتوا لي تطبيقاتكم، وألف صحة على قلبكم.